اني اعرف. ليش جاي تكذبين؟ يعني هسه اني ما جاي اعرف يعني اسوي دولمة؟ ما تعرفين تكذبين، ما تعرفين المكونات. شو القصة؟ والله اعرفهن. شنو؟ كشمش وشنو والله وتمن لازم منقع، مو شرط، يمكن منقع، لا منقع، ولحم وبهارات وملح وسلق. لو تردين بعد ويا يعني اي حشوات، مو الا السلق، يعني مثلا بصل. هاي حبيبتي، هاي لازم ما تحطين. البصل. اي بعد شو؟ والله اي، كيفك؟ هذه حشوه كيف؟ اي، وها هي. بصل، كرفس، شبنت، ليمندوزي، مومي. لمندوزي مو الا شرط. لا حبيبتي، شلون تصير حامضة؟ يلا، مو الا شرط. هذا بعد شنو؟ عندك هواي اضافات، حمص. لا تقولي لي مو الا شرط حبيبتي، يا تحط لنا التمن. بالله تصورين صار لي ساعة.